تشكيل حكومة تكنوقراط فرح برشا المعارضة، الشيء اللي خلاهم يخموا كيفاش باش يعملوا في المرحلة الجاية. نتفرجوا. يا سي الباجي، الحمد لله عليه سي حمادي كيف فهمنا وجا في صفنا. يا ولدي من اللي قالها وراضية تزغرت حتى لتوا. أيوة، فبحيث يدوروا يدوروا ويرجعوا لكلام السبسي. حمادي هذاك حبيبي راو، وباش نوليو نتشاوروا معاه في كل شيء، فهمت؟ وسلم لي على الغنوشي. لازمنا يا جماعة نكلموها عاد ويجي حذانا، خلي نعملوا اجتماع نحكيو على الحكومة هذه، وكان لزم يولي معانا. هاو سمعت انه باش يخرج من النهضة. اي يا سي الباجي، كلموا شوفوا فين، خلي نعملوا اجتماع ونحكيو. هيا يا مي، هاتك التليفون من ال chargeur هات. يا حمادي، هكا توا تخرج وتقول باش نعملوا حكومة تكنوقراط، راهو عيب عليك تلوي عمك. لا يا شيخ، هذاك مونتاج عملوا اعلام العار باش يعملوا لي مشاكل معاك. انا قلت زادة راهو باش نستشيروا الشيخ، اما هما لعبوا لها بالمقص وما عدوهاش. لا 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 لا، هاو تليفونك يصوني يا سي حمادي. ترى وريني شكون يطلب فيك. شكون يطلب فيك يا حمادي؟ Non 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 non، ما طلبني حد يا شيخ، هذا يا الرفاعي. أنا شامم ريحة التتليف يا سمير. وهو كذلك يا شيخ، أنا شبه متأكد. اسمعني يا سمير، أنت تحب تعمل لي les problèmes مع الشيخ، خطر وزارتك يمكن تنساها. ألو، أهلا بيك، bonjour. أي أي أي، إن شاء الله يا أخويا. قلت لي حانوتكم فين؟ أي نشوف ونرجع لك. يا ولدي أنا حانوت تحكي عليه، تي علاش هكا باش تهبلني؟ ها؟ تي حبيت نقول لك إجا بحذانا، عندنا اجتماع ونحبوا نشوفوا معاك كيفاش باش نتكتكوا للمرحلة الجاية. شكون هذا اللي باش تطل عليه وماشيله يا حمادي؟ Non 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 يا شيخ، ما هو شريت بتصالة جديدة، كلمني مولا الحانوت وقال لي جهزها، هي حاضرة، هي انتيكة شوية أما خير من اللي موجود توا. كانت هذه الحلقة الأولى، ما تفلتوش غدوة بقية المسلسل اللي يبث حصريا في نشرتنا.